مسابقة. صور يا جماعه، يلا صور. ابراهيم شكله ثقيل يا عزيزي. هذا لجنه، اللجنه الثاني منهم، الصحن الاخير من هولو. يلا ابراهيم، ابراهيم كفو. ما شاء الله غسالة التوماتيك هذا. صبقة. صفق. فهد العامر. سهل. صور. يلا اللجنة الرابع من هولو. من هو؟ فرهيدي. أربعة فرهيدي. هذا هو. ما شاء الله. اكتساح خلي يصور لا تعيد. صوروا مع الرابع. يلا الخامس وينه؟ العريكة من هيلو. وين سيف؟ العريكة من هيلو. مع سيف. هنا. يلا العريكة سيف. يلا سيف. طلعت. هاي أربعة. هو 4 ولا 5؟ ما شاء الله. يلا أحمد. يلا عطى سيف. يلا هاي اللجنة.